السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اهل ديالكم حتى يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نتكلم لكم على موضوع جديد على الهجرة الى كندا عن طريق عقود العمل. خليكم معي حتى الاخر تاع الفيديو غتشوفوا التفاصيل وطريقة التسجيل ان شاء الله كاملة. يلا مرحبا بكم. دونك كما قلت لكم اخوتي خواتاتي، هذا الموقع هذا اللي غنشرح لكم اليوم بالنسبه لعقود الاعمال لكندا موثوق منه وجربوه ديجا اصدقاء ديالي جاو عن طريق هذا المكتب. وهذا المكتب معروف من زمان، يعني غير ما جاش فرصه باش نتكلم عليه. دونك هذا المكتب ديجا موثوق منه وجاو عن طريقه بزاف تاع لي كويزيني من دول الخليج مغاربه، ومن دول المغرب والجزائر جاو منه بعض الاصدقاء اللي نعرفهم شخصيا، راهم دابا ساكنين في مانيتوبا، وواحد الشخص اخر ساكن في طورونتو. دونك الموقع هذا تيخول لكم باش تسجلوا فيه، وهو يلعب دور الوسيط باش تقدروا تجيو لكندا. يعني هو تيقلب لكم على عقود العمل، ولكن خصكم توفروا لي جميع يعني تكون المهنه ديالكم مطلوبه، تكون مثلا لي فورماسيون مطلوبين اللي عندكم، تكون تميتريزو شويه اللغه، وعلى حساب العمل ديالكم واش مطلوب ما مطلوبش في هذاك الوقيته اللي غتدفع مثلا الطلب ديالك. دونك ماشي غادي تدفع غادي يعيطوا لك توت سويت، ولكن خصك تدفع وتدفع ان بون كونديداتور اللي تكون مصايبه مزيان. كما قلت لكم على الطريقه الكنديه بزاف الناس مازال تيغلطوا ومازال تيكونتاكتيوني في انستغرام تيقولوا لي فوالا راه ما تيجاوبونيش ولا هذا راه. دونك نصيحه عامه الناس اللي تيدفعوا لكندا خصكم تصيبوا ان سي في اللي يكون في واحد يعني واحد القالب كندي، يعني يكون فورما كنديان. راه كاينين ديجا في جوجل. انا ما بغيتش ندير واحد الفيديو على هادشي لان ديجا كاينين فيديوهات على كومون كونستروير ان سي في كنديان، ولا غير كتب مثلا في جوجل راه تيعطيك بزاف المعلومات على دي زيكزامبل. والحاجه اللي ننصح بها الناس هو مثلا كنتي خدام في ميكانيك، كتب اكزامبل سي في كنديان ميكانيك ولا ان ميكانيسيان سي في، ان مو كلي اللي باش يخولك تقلب على ان اكزامبل كونكري ديال ان سي في ديال ميكانيسيان اللي كاين في كندا وتبازا عليه. وغادي تشوف مثلا شنو هما الحوايج اللي خلاه، شنو هما الحوايج اللي حيد، مثلا تو سكي بيرسونيل لا فوتو لاج لا سيتويانتي كاع داكشي خصك تحيدو. دونك تخلي فريمون داكشي يكون نقي. ومثلا لي طاش مثلا لا ديسكريبسيون ديال لي طاش تاعك ديال لي زوفر دومبلوا اللي خدمتيهم ديجا خصك تعرف كومون كيفاش تكتبهم، يعني واحد الطريقه تكون بروفيسيونيل بدون اخطاء بيان سور و سون ريبيتيسيون، يعني تكون وتستعمل لي مو كلي لي بلوز يوتيليزي. هذا هو يعني واحد لاستوس باش هذاك لو ريكروتور ملي يشوف مثلا السي في تاعك ياتيري. يعني تستعمل واحد لي مو كلي او كلمات مفتاحيه اللي هما تيكتبوهم هنايا في لي زوفر دومبلوا في لا ديسكريبسيون ديال شي خدمه ولا هذا. تيقول لك بغينا هاد السيد يدير لنا هاد لي طاش هادو. دونك تمشي تشوف انت هادوك لي طاش تتبازا عليهم، تاخذ هذوك لي مو كلي لي اساسيين. مثلا تيدير مثلا تيبدل الروايد تيصايب الالكتريسيتي دي مو كلي كوم سا، هما اللي تكتبهم بانك راك ديجا خدمتي فيهم. يعني ما خصكش تكتب نيمبورط كوا، ماشي خصك تعمر السي في بالهضره صافي راه غادي تقبل. دونك خصك تلعب على فريمون على لا كاليتي ديال الكتابه اللي تكتب. ولا خصكم اي مساعده دونك حاولوا تكونتاكتيوني في انستغرام، غادي نقدر نجاوبكم على قدر المستطاع، راه تنحاول نجاوب كلشي. مي دير واحد لي فور قبل ما تكونتاكتيوني، ما تصيفطوش لي ان سي في اللي ديجا مغربي. حاولوا ديروا شويه لي فور، صايبوا بعدا ديروا اون تيت موديفيكاسيون بور ان فورما كنديان، ومن بعد صيفطوا لي باش نقدر ندير معكم لا فيرسيون فينال. يعني باش ما نضيعوش الوقت في لا فيرسيون انيسيال نبقى نقول لك سير شوف جوجل وقلب وهذا. دونك هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى بالنسبه لهاد الشركه كما قلت لكم راه جاو عن طريقها بزاف الناس اللي تنعرف انايا شخصيا. دونك اليوم نشرح لكم كيفيه التسجيل وموقع صادق، يعني ما يطلب منكم لا مال لا والو. دونك غادي تقيدوا فيه بطريقه سهله. كو سوا تكون ايتيديون بغيتي تجي تقرا في كندا، كو سوا تكون مثلا بغيتي تجي كوم ترافايور كندا عن طريق عقد عمل. دونك الطريقه كما تبان لكم هنايا راه سهله. دخلتوا لهنايا غادي تشوف مثلا لي زافونتاج علاش تمشي معاهم وهذا. دونك شارحين بزاف د الحوايج هنا بالنسبه لي ترافايور ايتود او ترافاي ولا بالنسبه لي زيليف. دونك ليفالياسيون لينغويستيك ديال لونغلي حتى هي لي انفيستيسور اللي بنديرو انفيستيسمون في كندا.
دونك عندهم بزاف الخدمات. دونك حاولوا تدخلوا للسيت، الموقع سميتو clearport.ca. دونك غتدخلوا الموقع. دونك الا بغيتو تسجلوا ديريكتومون دونك سانسكريغ هنايا غتكليكيو. دونك فهاد الخانه هادي تقدر ما تبانش لكم لان الي با بيان فيت في الديزاين. دونك هنايا بالنسبه لاديزيون بور لي زيتيديون. من بعد هنايا راه قالك كليكي سي دسو. دونك هنايا travailleur. دونك الا كنتي تتقلب على عقد عمل مون travailleur. دونك هنا vous êtes مثلا un travailleur à l'extérieur du Canada à la recherche d'un emploi au Canada. دونك الا كنتي مثلا في المغرب او الجزائر تتقلب على خدمه. دونك un travailleur غتكليكي على هادي. كنتي مثلا كاين بعض الناس اللي ديجا في كندا و تيقلبوا على خدمه دونك يكليكيو على هادي. وكاين الناس اللي ديجا مثلا في كندا وسالت لهم الخدمه البيرمي ترافاي وبغا يديروا ان اوتر بيرمي ترافاي، خصهم شي مشغل باش يرونوفليو البيرمي ترافاي. دونك يكليكيو على هادي. دونك على حساب لا سيتواسيون ديال شاكان، مي اغلبيه الناس غتكون مثلا في المغرب او خارج كندا. دونك يكليكيو على هاد لو شوا هذا. من بعد غادي تمشي غتقرا مثلا يقول لك زيد لا السي في تاعك والمعلومات الشخصيه ديالك. دونك غادي تدخل المعلومات الشخصيه بيان سور لي زانفورماسيون دو كونتاكت بيرسون لو نون برينون بيت سيتوينتي مثلا نيميرو دو باسبور. دونك تو سكي افيك استيريكس سي اوبليغاتوار. مثلا نيميرو دو باسبور ماشي اوبليغاتوار بور لو مومون، تقدر ما تعمروش ماشي ضروري. ليطا ماتريمونيال واش مزوج ولا هذا لو سيكس تاعك. دونك تو سكي استيريكس راه اوبليغاتوار. دونك لازم تعمرو. اللي ماشي اوبليغاتوار النيميرو دو باسبور دونك ماشي مشكل. بالنسبه للاكسبيريونس بروفيسيونيل دونك تتكليكي على هنايا وغادي تعمر لهم مثلا جيمري ترافاي او كندا اون طوك. تكتب مثلا لو تيتر ديال داك لومبلوا اللي انت باغي تخدم فيه. كومبيان داني ديكسبيريونس اللي عندك فيه. لو ريزومي دو ليديكاسيون تاعك غتكتب مثلا بي ديديكاسيون لو بلي او نيفو ديال القرايه ديالك، شنو هما الدراسه اللي قريتي مثلا بروميير اني دوزيام اني كاتريام اني ليسونس ميتريز على حساب شنو عندك. لي لونغ غدير مثلا اونغلي فرونسي ولا على حساب لي لونغ اللي عندك. صافي من بعد دير كيفاش تعرفتي علينا. دونك تقدر دير مثلا عن طريق اوتر ودير مثلا الموقع ديالي ولا دير لو لين ديال اليوتيوب ديال طريق النجاح. دونك تقدر تكتب مثلا بيبليستي سور الويب ولا اللي بغيتي. انستغرام تقدر دير انستغرام. دونك من بعد دير جاكسبت ريسيفوار لي زيميل دو كليربورت مثلا وي اي بي سويفون. دونك من بعد صافي غادي تقيد في الموقع وغادي يتراسلوا معاك الا كان شي اوفر دومبلوا بيان سور غادي يعني يتواصلوا معاك باغ كوريل. وغادي من بعد دابا مع لا بانديمي دونك لونتروفي اغلبيه الوقت يكونوا با سكايب يعني. غادي يصيفطوا مثلا السي في تاعك لمجموعه من الشركات اللي كانوا انتريسي على حساب انت فين باغي تخدم. ومن بعد تيكونتاكتيوك فيا سكايب تدوز لونتروفي. الا كان لونتروفي مزيان ودوزتي مزيان باسكو راه تيدوزو لونتروفي مع بليزيور بيرسون ماشي غير بوحدك، العالم كامل باغي يجي لكندا. دونك تيدوزو مع بليزيور بيرسون اون فوا تيختاروا جوج ولا ثلاثه على حسب اشنو باغيين مثلا كويزيني ولا سباغ ولا انجينيور. دونك تيزلو هذوك لي ميور هما اللي باغيين. من بعد هذوك لي ميور تعطيهم واحد لا ليتر دومبلوا. هذيك لا ليتر دومبلوا هي باش تمشي نتا للقونسوليه تدفع البيرمي ترافاي ديالك. هادشي يعني بدون اموال بدون سنت يعني انت من هاد المشغل هذا اللي يخدمك راه هو اللي خصو يخلصك يعني العقد بالمجان يعني ما عندك ما تخلص. بالنسبه للطلبه بالنسبه لي زيتود او ترافاي دونك الناس اللي باغيين يقراو يخدموا او ميم طون دونك عندهم لو فورميلار. الناس اللي باغيين يديروا انفستيسمون في كندا، الناس اللي عندهم مثلا الاموال وباغيين انفستيسيو باش يجي ياخذوا الوراق في كندا مثلا عن طريق واحد لا فرانشيز ولا مثلا ان بروجي ديال شي ريستورون ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك يقدروا يعمروا المسائل ديالهم هنايا ويكونتاكتيو هاد الشركه اللي تكلف لهم بكل شيء. دونك من بعد الناس لي زيليف اللي باغيين يقراو حتى هما راه عندهم لو شوا باش يقراو هنايا. دونك سوا لونيفرسيتي سوا غير باش يقراو لا لونغ على حساب شنو باغيين ولا ان سيجور بروفيسيونيل ستاج مثلا ولا شي حاجه. دونك لاديزيون ديال ليتيديون راه سا لوي بيرمي باش عنده هاد لي زافونتاج كاملين هنايا دونك تحصل بهم. والطريقه سهله حتى هي يعني نون برينون على حساب المعلومات الشخصيه لو ريزومي ديال ليدوكاسيون تاعك لي زيكول
اللي غتختار هنايا مثلا تيست دو لونغ ديالك مثلا فرونسي اونغلي، لي تيست دو لونغ ولا كنتي دوزتيهم تي او اف مثلا IELTS على حساب تي او اف فرونسي مثلا شحال جبتي فيه، اي سويفون باش تمشي بوستيلي تعمر دير لانسكريبسيون تاعك. دونك طريقه سهله، كونوا على يقين بان غادي تضاعفوا يعني الحظوظ تاعكم باش تجيو لكندا الى تبعتوا بزاف البرامج وكنتو سيريو ريغورو في لا ريشيرش تاعكم. نو لاشي با، يعني خصكم ماشي من يعني من الفرصه الاولى غادي نعيطوا لكم تخدموا. حاولوا تقيدوا في مجموعه من البرامج هذه، من بينها اللي معقوله ويعني واحد الوسيط اللي هو بروفيسيونيل، ماشي يعني ماشي نابورت كوا. دونك حاولوا تتبعوا بزاف البرامج، انا تنشرح مجموعه من البرامج منها في القناه. حاولوا عجبكم المحتوى ديال القناه حاولوا تابوناو في لاشين وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم توجور لي نوفوتي اللي تنبريزونطي مثلا في لي فيديو. الى عجبكم المحتوى بيان سور بارطاجيوه مع الاخوه تاعكم يعني في اليوتيوب او في لي ميديا سوسيو، ولايكيو الفيديو مع ان بون كومونتير باش المحتوى يوصل يعني واحد العدد كبير نتاع الناس، لان راه عارفين الالغوريثم ديال اليوتيوب وقت ما انت تلايكي وقت ما هو تطلع لك لا فيديو يشوفوه الناس. دونك الى عجبتكم القناه وعجبكم المحتوى حاولوا تدعموا القناه باش الفيديوهات يتشافوا بزاف، وتدعموني باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. حد موفق للجميع والى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.